بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن. خوتنا نبدا لكم في السرابت هذوما شابين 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 تاع la greffe خوتنا، تاع la greffe ورخاص 140,000 للربعة. واللون العيان مكاش، هذاك اللون العيان الاصفر مكاش، ما فيهاش، مكاش اللون العيان هذاك الاصفر، مكاش اللون هذاك، سما فيها غير les couleurs ملاح باذن الله. هذا bois de rose هذا تاع 160 تاعنا، تاع 160 تاعنا. وهذه شابه، هذه 160 شابه. المهم واش حبيتو ريقل وخلاص. كاينه هذه خوتنا، شحال فيها؟ خمسة ب 150 خوتنا، 150. ها تاع رايس 150,000، شابه شابه مليحة، 150,000 سومه ما شاء الله. ايه تاع رايس صح. عندنا هذه شحال بعناها؟ 300 320، خليها 320 معليش، 320,000. ثاني 6 هذه تحبوها هذه. وهذه عاودت دخلت اللي خلاصت، هذه 250 250 عاودت دخلت 6. دخل هذا الدرا خاوتنا 140 140 6 5 pièces. جوج مخايد. دخلت سلعه، دخلت خوتنا، دخلت. مرحبا بكم، مرحبا بكم خوتنا. هذا الفال زعما يتمشى حسين، مشى بلو مشى. هي خلاص هذه 140 للستة. دخلونا هذا ال double face، هذا ال double face محدود. تشوف الجهة الاخرى، حنا هذه على 100,000، ال double face 120. بصح شغل دات زوج descente de lit، شغل دات زوج. هذه وقلبت شو الجهة الاخرى، ها شغل عندك زوج descente de lit، زوج ب 120، زوج ب 120 خوتنا. مرحبا بكم، رانا في الحانوت تاع باب السبت، مازالوا فيها بزاف. هاي هنا، هاي هنا، هاي ورده منا، وهذا تاع البرق منا. شابه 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 شابه. هاي ثاني chemin table. هذه شحال قلنا؟ هذه 75. هي خلاص زوج ب 150. تحبوها خوتنا هذه، هذه تحبوها ال chemin de table هذه تاع الريش، تحبوها محمد، تحبوها. دراوس هاو 60,000، un 80 60 كذايا منايا، مخلطه الحالة، مخلطه مريله شابه هذيك. هذه دخلوا خاوتنا هذوما، هذو تاع واسمها منظمات، 3 بياسات ب 130. كاينه marron، كاينه bleu، كاينه لا لا حسين لازم نوري لهم 3 بياسات واش فيهم. فيها هذو ثقابي هكذا، وفيها هذه الكبيرة، وفيها وفيها هذه. هذه شحال فيصل؟ 130 في 3، 3 ب 130. شابه تحبوها خاوتنا هذه منظمات، هذو في 3 ب 130، même pas 50,000، même pas 50,000 الواحد. ال rose ها هي ال rose bleu تاعها، ها هو. هذه حبه شوف تحبوها خوتنا هذه 3 ب 130، 3 ب 130 صح. زيد واش عندنا ثاني؟ عندنا ال descente de lit تاع الفلانير خوتنا 330، 330، 330 mille، 3 pièces. يحبوهم هذو، يحبوهم عبد اللطيف باذن الله، باذن الله خلاص يحبوهم. 3 330. هاهي هذه الباج هذه خلاص. هذا واش عندنا حسين؟ هذا واش عندنا خوتنا؟ زيد ال rose هذيك، هذه ال rose شابه هذه. ها هذو شغل فلانير، هذو ما طينا في السما، tissu شباب. خوتنا هذا واش كاين؟ وين راه؟ لا لا 330 هذو فلانير تاع 190. غدوه غير غدوه يدخل خوتنا. بارك الله فيكم، الله يعطيكم ما تمناو. بارطاجونا غير هذا الفيديو، الله يرحم لكم في الوالدة، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.